Hello everyone, welcome back to my channel. Last week we went to Taba, an Egyptian city located in the northern tip of the Gulf of Aqaba. Surrounded by mountains and sea, it's such a relaxing getaway. And to clear our mind more, we spent the first day at the local farm of Taba Heights. You have to excuse me and my sister for our overwhelming excitement. A desert kind of a soil with no natural source of good water. Who could ever think that this farm will be as it is today? Planted on over than 7 acres, the farm is providing all the hotels of Taba Heights with fresh, organic vegetables, rabbit, and poultries. That makes a huge difference in the food taste. اللي هناك ده لونه حلو. بصي فيديو ده مستخبي، ده خايف، ده مستخبي. ده جري. دي اعتقد فراخ لا ده ديوك بيسيبيها بصوتهم يا مي. الأستاذ دي داخل. تعالي نمشي كده نروح هنا اهو. ايوه تعالي، بابا قال عايز ميه اصلا. هي بتعملي كده، بتجيب ميه. واو ما تلاقيش بعيد. تعالي بقى اعملي دي عشان تغسلي ايديكي. ايوه ايوه اعملي كده. ايوه اهي. وفي صابونه. تعالي خليك الصوره. لا مش بتنجان، ده صحيح بتنجان. لا والناحيه الفات بتاع الحشو ده بصل اخضر صح؟ ده بصل اخضر. فين وراه؟ ده بصل اخضر حاطينه على الترابيزه اللي بيتشال ده. ماشي. الاخضر اهو الناحيه دي كتير كلها بصل اخضر. دي بصل اخضر. بس تبقي تكتبي ده ايه بعد كده. عرفوني دول ايه عشان انا في الخضر تلاقيني ضعيفه شويه. جدا. ايوه لحد دلوقتي بصل اخضر وبتنجان بس. ده اعتقد اللي بيبقوا الشواشي. في طماطم. طماطم يا ماما. دي طماطم. طماطم. طب خشي جوه في الاورنج دي، بصي دي. دي هتبين انها هي. استني ماسك بيها. وفي واحده ثانيه حمراء وراها هنا. وده ذره. ده ذره. ماشي. تعالي يمين كده من اشمال. كل ده لسه بتنجان. من هنا الفول. نفسي ازرع بابا وانجح. ازرع اعتقد دي كانت كوسيايه. لا ده بتنجانيه. لو صفرة ليه؟ ده بتنجان لسه فصل قبل ما عدى. وده بتنجان حشو. فين؟ اهو. ايوه دي حلوه خالص. الناحيه التانيه عندك ايه؟ طماطم. دي كتير. محطوط مليان طماطم حمراء. ارنبيط دي ولا دي كرومبايه؟ ارنبيطه دي؟ ارنبيطه يا مولا. نعمي دي ارنبيطه؟ ايوه ارنبيطه. هناخدها دي واحنا ماشيين. شو عايز يقول لي هو يجيبوا لي ايه؟ هو كان بيموت ياكل الارنبيط. يطلعوا لي الارنبيطتين دول. ده هي واحده بس. عايز افهم ازاي الارنبيطه عايشه لوحدها. تلاقيها دي الوحيده اللي كانت متاخره في نموها. اللي حواليك. ودول ايه بقى دول؟ ما صورتيش طماطم برضه. ما انا مصوراه يا روح. طماطم برضه يا مي، لان في واحده حمرا اهي. فلفل يا مي. فلفل رومي ولا عادي؟ لا فلفل حراق يا ماما. والناحيه الثانيه في الاخضر الكبير يا مي. فين الناحيه الثانيه؟ فين؟ وريني. اهي دي اهو اللي هيبقى. صوريني. فلفل اخضر كبير بصي اهو. ايوه اللي هو الاخضر العادي اهو. ايوه حلو ماما. الارنبيط اهو ريحته بانت. كل الفول حراتي اهو. فين؟ اهو اهو ده حلو. تعالي طيب خشي انت بقى. الفول ايوه. صورتي الفول؟ ما صورتيش الفول. صورت والله. صورت الفول ده مش بتحبيهوش. ودي طماطم برضه. مش دي طماطم برضه؟ طماطم.
اقفي عند الطماطم. شبت يا مي. فين الشبت؟ ده ماما هو ده شبت؟ شبت. اللي هو شبت. بيطلع جنب الطماطم؟ البلد الرفيعه اللي حاطينها التخينه على صوريها بتاكل ماما تاكل الفول. اقفي بقى وسط القرنبيط يا مي. لا ريحتي تبقى كروم بقى. الكرنب ده كرنب. ده كروم. قرنبيط وكرنب. لا دي ده كرومبا. دي كرومبا. دي كرنبة. شكلها تحفه في الطبيعه. كرنبة شكلها شيك والله. بس تصدقي زرعة بريحة. الجست يجي يقعد هنا. ايوه طبعا، ده انا ويبقى منبهرة. ياكل فطير وفول وحاجات ويجملها ويوضبها. يبقى يوم بيتقعد فيه في المزرعة. على فكرة حلوة جدا، ده انا منبهرة قوي بالفلفل والفول الحراتي. انا اول مرة اشوف اصلا زرع شكل الزرع. لا ده زرع. هو ده زرع عادي صح؟ ما فيهوش حاجة. اصل هم هنا مش زارعين ولا حاجه. روزماري ده ولا ايه؟ كلها للاكل. مش عارفه، ملوش ريحه، ريحته فول حراتي. ده فول حلو. ايوه فول حراتي. ميرنا تعالي انا مني. حسبي يا مولا. عرفت اعمل اهي. بجد لقيتي فولة؟ ايوه لقيت فول. هي دي زرعه الفول الحراتي. ايوه اهي. انت ما بتاكليهوش، هاتيه هاكلها. هدية مقبولة. ماشي اقفلي بقى خلاص ناخد بقى صور. امسكيه بقى، شفتيه؟ الدورة دي بصي لحد هنا. ايوه. كل دي وفي واحدة اهي تاني بس صغنططة خالص. دكتوراه في الذرة. دكتوراه. والله ما كانش قصدي بس هي طلعت في ايدي. الزقيقه بس هي مش. هي دبلانة. بصي اهي كده، بصي الجزء بتاعها اهو جوه. ايوه. كبيرة جوه. And of course, it's Egypt. Everything must include food. So we had our brunch at the farm with some local traditional dishes like bean, falafel, homemade fatir, and tradition salted and spicy cheese called mish. Yummy, yummy. You will see the farm as soon as you enter Taba Heights. The farm is on your left, the greenhouse is on your right, and the sea in front of you. With such a view and experience, what is stopping you from visiting Taba Heights? And if that doesn't move you, keep watching my channel as I will post a safari trip, boat trip, and many more things to do and to see in Taba Heights. Until I see you again, don't forget to like this video and subscribe to this channel. Salam!